السلام عليكم إخواني أخواتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. البنات اليوم إن شاء الله غادي نكملوا التتمة ديال الفيديو ديالنا السابق، وهو رفع المناعة وإزالة لي فيبروم بصفة نهائية. إلا تبعنا هذا البرنامج صراحة البنات، إلا تبعنا هذا البرنامج، الناس اللي عندهم فيبروم يعني وحدة جوج ثلاثة حتى الخمسة ديال لي فيبروم البنات، كونوا اكيدين ولكن كيبغي شويه ديال الصرامه، واحد شويه الصبر، شويه ديال الثقه في النفس. البرنامج ماشي سهل، ولكن ان شاء الله ان شاء الله بنادم يحاول والكمال على الله. المهم اخواتي، فمن بعد ما يعني شرحت لكم يعني البرنامج اللي كان عندي من هاد المنتوجات هذه طبيعيه اللي كتحافظ على الجسم ديالنا من جميع الامراض، ندوزو دابا نشوفوا الاكل ديالنا. فالحاجه الضروريه البنات في هذا البرنامج كذلك قوله تعالى: وجعلنا من الماء كل شيء حي. فالماء هو الحياه البنات، لذلك فهذا البرنامج داخل فيه واحد يعني كميه ديال الماء مغلي في النهار. يعني خاصكم تعودوا تشربوا الماء مغلي في النهار، يعني قبل وجبة الأكل بشي ساعة ونص، ومن بعد وجبة الأكل كذلك بساعة ونص ساعتين. فكننظفوا القنوات الدموية، كننظفوا الجسم ديالنا. كيف كتعرفوا الماء، فالماء هو الحياة. يعني بحال كيما كتشربوا اتاي وناهيك البنات، فالماء كيعطي واحد القوة للجسم ديالنا. بالإضافة أنه رائع البنات، رائع للمعدة. الناس اللي ضرهم من بعدا شربوا الكاس الاول ما فاتكمش الحال، تزيدوا الكاس الثاني. روعه روعه هذا الماء مغلي البنات، فهو داخل في البرنامج اللي كنت كندير اللي عطاني الباحث. من بعد البنات، فاهم حاجه في التغذيه ديالنا في هذا البرنامج فهي اللحوم. انا عطاني البنات ان اللحوم ممنوعة، اللحوم الدجاج، اللحم، لأن لي فيبروم اللي عندنا يعني كيتغداو على اللحوم. فاش كتبداو هاد البرنامج ديال بالماء يعني بخضر وفواكه ما طايبينش ب ب يعني بجميع الأشياء اللي وريتكم من قبل، يعني ما يمكنش تاكلوا اللحوم، خاصكم ديروا ريجيم قاسي. اللحوم انتردي، ما عدا الناس اللي عندهم البنية ضعيفة شوية ياكلوا الحوت الأبيض. الحوت الأبيض يديروه طاجين بالثومة والمعدنوس. من بعد البنات، الآن غادي نوريكم العصائر اللي تقدروا تشربوا طيلة اليوم، يعني كل نهار، ماشي بالضرورة ما غديرهمش كلهم في دقة. أنا غادي نوريهم لكم دابا، ولكن كل مرة ديروا حاجة. فكيف كتشوفون عندي هنا الكرافس، عندي المعدنوس، عندي البورو، وعندي كذلك الجزر. غادي نديرهم عصائر، انا غنديرهم في مره باش نوريهم لكم، لكن نتوما كل مره او كل نهار ديروا حاجه يعني اللي حبيتوا. والاهم البنات، فهاد العصائر كديريهم في البلاصه، كتشربوهم في البلاصه. فما يمكنش ديروا يعني تعصروا عصير ديال النهار كامل ولا ديال يومين وديرهم في الثلاجه، فما كنستافدوش منهم. خاص النهار ساعه بساعتها. كيف تقدروا تطحنوا مع هاد الخضر البنات اي حاجه بغيتو من الفواكه، يعني لكم الاختيار. البورو ديروا فيه تفاحه او ديروا فيه يعني اي حاجه عندكم في الفواكه. فانا غادي نطحن هاد الخضر البنات وهاد الجزر. هذا كنطحنو انا في هاد الاله كما اللي كنطحنو فيها حتى البصل كذلك، واللي ما عندوش يحكها بحكاكه رقيقه. وهاد الآلة الرائعة البنات كتشوفوا قدامكم. فبالنسبة للبنات اللي كيعيشوا هنا في فرنسا، أنا كنت خديتها من ليدل ب 40 اورو. شحال هادي؟ فأنا البنات غادي نطحن الجزر اللي عندي كيف ما كتشوفوا. فاحنا خلينا بالجلفة ديالو، يعني كتحيدي ليه غير ديك الخنزورة ديالو الفوقانية والتحتانية، وكتغسليه مزيان وكتطحنيه بالجلفة ديالو. غير خاص يعني تكون كمية تكون كثيرة ديال الجزر. انا بالنسبة لهاد الجزارات هادو عندي مع 5 ولا 6، يعني يلا خرجت ليا كاس. كيف كتشوفوا الكمية اللي خرج لينا هاد
الجزرات اللي عندنا البنات. كما تقدروا تضيفوا ليه اي حاجه بغيتو، تفاحه، اي فاكهه عندكم، تزيدوا ليمون بالحق تحيدوا لها القشره، وكذلك كتطحنوا معاه. فلذيذ وصحي ورائع البنات. انا البنات انا غادي نطحن المعدنوس والكرافس. ما غنديرهمش كل واحد بوحدو، نتوما تقدروا ديروا كل واحد بوحدو مع اي فاكهه بغيتوهم غير بالماء هكاك بوحدهم اللي بغيتو. فانا غادي نديرهم بجوج الكرافس والمعدنوس غادي نطحنهم بجوج، وغادي ندير البورو عصير مع واحد التفاحه، وغادي نطحنهم في هاد الاله هادي. ما عرفتش كيبان لكم، نزيدها شويه لقدام. المهم غادي نطحنهم هنايا. فالتفاحه البنات انا قسمتها على جوج لان مبغاش تدخل ليا في الراس ديال هاد الاله هادي، خليتها بكلشي اللي فيها كيف ما كتشوفوا. فكتخرج لينا العصير، يعني كتخرج لينا كل ما هو صحي، يعني ما كنضيعوش فيها حتى الجلفه ديالها. يعني كتبقى الجلفه ديالها كتصفى فواحد البلاصه. فكيف كتشوفوا، فدابا انا البنات غادي نضيف مع هاد التفاحه، غادي نضيف هذاك البروات اللي عندي، جوج ديال البروات حتى هما غادي نطحنوا في هاد الاله. باش من الاحسن ما عندكمش هاد الاله طحنوها في الاله الاخرى، يعني الطحان الكهربائي، ديروا مع شويه الماء ومن بعد تصفيوه. هادي باش زوينه انك تاخدي الاشياء الطبيعيه 100%، ما كتضيفي لها لا ماء لا حتى شي حاجه. فهاد البرنامج البنات فانا كنوريكم بكل امانه كل حاجه كانت عندي في البرنامج ديالي. من بعد البنات ما قطعت هذاك الكرافس والمعدنوس، انا درتهم بجوج، كنضيف عليهم واحد الكميه ديال الماء، يعني على حساب داك يعني الكونتيتي اللي عندكم. انا درت جوج كيسان ديال الماء، وغادي نطحن هاد الشيء كامل ونرجع لكم. من بعد البنات فنصفيو هذاك العصير ديالنا، وهادو البنات هما العصائر الصحيه الطبيعيه لازاله الفيبروم. خاصنا في هذا الوقت البنات، في هذا عصير الجزر، هذا الوقت هادي اللي نكونوا دايرين فيه هذا البروغرام ونكونوا جادين فيه لازاله الفيبروم البنات نهائيا. فخاصنا ناخذ هاد العصائر. انا هاد العصير ديال البورو درت فيه تفاحه وعني ديال المعدنوس وخلطته مع الكرافس، نتوما تقدروا ديروه بوحدو كي قلت لكم. والجزر كذلك ديروا معاه عصير ليمون، اي خضر بغيتو، اي حاجه بغيتو تخلطوهم، وهذا غيكون عندكم الاغذيه المعتمده عندكم. يعني ماشي بالضروره غنديروا طاجين ولا شي حاجه كيف قلت لكم اللي عنده بنيه ضعيفه ياكل طاجين بالسمك الابيض البنات مع شويه ديال الثومه وشويه ديال المعدنوس ومقيطه ديال زيت العود في الاخير. فبهاد المكونات البنات كلها اللي عطيتكم، راه ما غاديش تحتاجوا تاكلوا الطواجن وتاكلوا داكشي اللي مالفين كتاكلوا نهائيا نهائيا. تطلعوا في ريوسكم وان شاء الله النتيجه مضمونه 100%. حيدوا الخبز الابيض البنات، هذا الشيء كنقول لكم، انا كنقولهم لكم، ولكن هذا الشيء اللي قال لي انا الباحث. الخبز الابيض ما تاكلوش، كلوا خبز الشعير، كلوا خبز الدقيق القمح الكامل. حيدوا الخميره يعني الروميه، فالخبز يكون بالخميره البلديه.
حاولوا مثلا في الليل الا بغيتو جاكم الجوع يعني كتشربوا غير خضر فواكه ما طايبينش وتقهرتوا، يعني الا درتو شويه ديال الحسوه ديروها بالحسوه ديال الدشيشه، وتكون يعني بدون زيت، ما طيبوهاش بالزيت في الاول. وكذلك البنات نسيت غنسى هاد الحاجه، الفرماج، الحليب، كل شيء، لا فامي ديال الحليب كلها تقطعوها، لان لي فيبروم كيتغداو على اللحوم وعلى البان واجبان وكل شيء كيتغدى عليهم. كذلك البنات فكان عندي في هذا البرنامج هذا كان عندي منبت الحلبة، يعني تاكلوا كمية كثيرة من الحلبة بين الفترة وأخرى. يعني كل هاد الوجبات البنات اللي قلنا، يعني كل الفرق بينهم ساعة، ساعة ونص، كل مرة ناخدو حاجة، ساعة، ساعة ونص، كل مرة ناخدو حاجة، ندخلو الماء السخون، ندخلو العواصر، ندخلو، لأن ما غاديش تكون عندكم وجبة رئيسية مع الغدا غادي ناكلو، غنديرو السلطة ولا الطاجين، ولا إلا جاكم الجوع غتاكلو شي حاجة خضراء، تفاحة، يعني تقطعوا الخس، شي حاجة اللي خضراء. فهذا هو البرنامج البنات. كنتمنى نكون ما نسيت والو في هذا البرنامج. انا عطيتكم بكل امانه وبكل صدق البرنامج ديالي اللي كان عندي البنات. كيف قلت لكم اللحوم، يعني ضروري تقطعوا اللحوم، المواد يعني المشروبات الغازيه، يعني تاخدوا الماء مغلي، تاخدوا الفواكه ما طيباش، تاخدوا المكونات اللي زيت زيتون على الريق، الثومه مشويه، يعني يعني كل الحوايج اللي طرقنا لهم. كذلك البنات فاحنا خاصنا نقطعوا في هذه الفترة السموم البيضاء، وجميع كيعرف السموم البيضاء فهي الملح والسكر. يعني اللي ما قدرش يدير قبيصة ديال الملح، ولكن السكر بصفة نهائية. فالنتيجة ديال هذا البرنامج البنات، يعني نتيجة ديال 3 الناس، الصديقة ديالي وبنت خالتها، بنت خالتها اللي كانت هي الأولى دارت هذا البرنامج هذا وقالته للصديقة ديالي، والصديقة ديالي يعني ملي كنت في المغرب عيطت ليا، كنت متأخرة، وعاد قالتها ليا وبديت في هذا البرنامج. وإن شاء الله غادي نقول لكم النتيجة النهائية في فيديو قادم باش ما نطولش عليكم هذا الفيديو. إن شاء الله يكون خير، وإن شاء الله تكون عندكم العزيمة والإرادة وتحاولوا تطبقوا هذا البرنامج كما قلت لكم. فهو جيد جدا، خصوصا إذا كان الصبر والصدق في العمل، فإن شاء الله غادي نلقاو نتيجة زوينة وزوينة بزاف. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، وإلا عجبكم ما تنساوش ديروا يا لايك واشتركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد مني. وكنضرب لكم موعد في فيديو آخر وإن شاء الله. ودمتم في رعاية الله، وإلى اللقاء.